هون. يلا يا سلام. السادة وين؟ بيتها بس بندات يعني؟ ولا ركز يا كبير يا كبير، يسعد قلبك.